الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. نسألك يا من هو الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن، المهيمن، العزيز الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ. متابعي قناة لاين تي في، مرحبا بكم في فيديو جديد في إطار سلسلة مساجد الرحمن. الآن نتواجد منطقة تسمى الدعيدية وجرية تابعة لجماعة الغوار، وهذا المسجد يسمى مسجد الدعيدية. إذن هذا المسجد يوجد على الطريق الثلاثية الرابطة ما بين جماعة مرشوش وجماعة وحد الغوالم إقليم الخميسات. هذا المسجد يعني ما شاء الله تبارك الله، مسجد جميل كبير فسيح من الداخل ما شاء الله، اللهم بارك، يعني يتميز بفسيفساء جميل، بنقش على الجبس، بنقش على الزليج، يعني مسجد ما شاء الله. والجميل في هذه السلسلة هو أن المساجد يعني من الداخل أو من الخارج تختلف من منطقة إلى أخرى. إذن شكرا لكم على تتبعكم وعلى تشجيعكم، وإلى حلقة مقبلة. المميت الحي القيوم، الواجد الماجد، الواحد الأحد الصمد، القادر المقتدر، المقدم المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعالي، البر التواب، المنتقم، العفو الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط الجامع، الغني المغني، المانع الضار، النافع النور، الهادي البديع، الباقي الوارث، الرشيد الصبور، جل جلاله، تنزهت ذاته، وتقدست صفاته، وتباركت أسماؤه، لا إله غيره، لا إله إلا الله. الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن، المهيمن، العزيز الجبار، المتكبر، الخالق. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر
الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله تنزهت ذاته وتقدست صفاته وتباركت أسماؤه لا إله غيره لا إله إلا الله الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي البتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني